السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف الحال يا شباب؟ عادل او SA Gamer معكم، عساكم بخير. ايش مسوين؟ وش علومكم؟ حلقة جديدة من حلقات Happy Wheels. اعتذر عن تأخير تنزيل الحلقات، لكن ما كان عندي الوقت اني العب اللعبة، انشغلت في العاب ثانية. ف خلينا ندخل في اول احط حقة الاسبوع هذه او الاسبوع هذه. حلوة العربي عندك مرة كويس يا عادل. الاسبوع هذا حطيت this week وحطيت rating، ما حطيت play count. هالمرة راح العبها على ال ratings او على التقييم اللي اعطوها للمراحل. فخلينا نلعب Epic Heart Donation، تبرع قلب، نجربها. ايش دعوه؟ وش خلاص انهزمنا؟ اما عاد لا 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 لا، من جد والله رهيب ذا راعي المرحلة. ايوه، اما المنطق مرة ثانية. لا لا، بيدفن هذا الشيء. Wow، donation، okay. Hope you enjoyed. والله رهيب صراحة هذا، مرة رهيب المرحلة. Exit to menu. طيب كانت بداية جميلة هذه. طيب Glass Break، خلينا نجربها هذه. كم واحد لعبها؟ 328,000. Okay، اتوقع لعبناها هذه من قبل. Yep، اتوقع لعبناها. لعبنا هذه من قبل. The Circus Demo، خلينا نجربها. هي لا، نسيت اضغط Z، نسيت، يا الله. اما عاد ايش دعوة، والله ما يصير. دقيقة خليني بس بتأكد. ليش طيب ما يعلمني شلون امسك البتاعة؟ والله ما يصير صراحة. طيب دقيقة، عارف انه بيجي احد في الكومنتات الحين، اوه عادل ترى كذا تسويها. طب عاد حاولت، لكن قاعد احاول اضغط والله كل شيء، لكن يبدو انها ما تبغى تصير. يبدو انها ما تبغى تصير. ف نجرب. اضغط Z، والله اضغط Z، والله ما يصير. دقيقة دقيقة دقيقة، ابغى اتاكد، ابغى اتاكد من شغلة انا، عشان احس اعرف اني قاعد اسوي شيء صح. Controls، switch، eject، Z يسوي eject. Okay، shift، control. Okay خلينا نجرب control. Browse level، circus demo، ما يزبط. طيب مرة ثانية. ايوه مسك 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 مسك، ابشركم. اي صح عليك يا بطل. لا لا، ليش فكيت يا غبي؟ مرة ثانية، صح عليك، يلا روح. لا بالغلط فكيت space. تمسك space، تمسك space، توصل هنا. هي امسك فيه يا غبي. يا عبيط، يا عبيط. طيب يلا. والله كان قربت. طيب مو مشكلة، يلا يلا مرة ثانية مرة ثانية مرة ثانية مرة ثانية. Okay، اوه صقعت فيه. قهرني قهرني على حركته البايخة. متمسك برجلينا الحين. لا لا، اوه اشوى. اوه خلصناها. Nice. Exit to menu. مرحلتك اللي جالس ساعة اتعلم عليها. Human heart donate fix، نجرب. ايوه اخس، والله اعطاها double ابو الشباب. العن. ايوه، اوه كاراتيه. Of course this is just a demo. If you think this idea is worth full, feel free to rate. ايش قصة ام المراحل اللي زي كذا؟ طيب epic no move. خلينا نشوف Minecraft هذه، انا ما جربتها، نجربها. يا حبيبي انا خليني اعرف اطلع من البيت الحين. اوه طلعنا. اوه شجرة ما اقدر امشي عليها. okay دجاجة. يا عبيط يا غبي، وش ذا الشيء اللي طار؟ okay تشقلب. هي هي هي. هو اشوى. اما بيجينا creeper بعد بيتفجر، بيقوم الطق من جد. يا استاذ تكفى امشي، الله يرحم لي امك، الله يرحم لي ابوك، امشي. طيحنا تراب. لا لا. okay حلو، سويناها ابشركم. okay هو ام زومبي، تكفى لا تتفجر الله يرحم امك. okay ما تفجر، نعطيها شقلب. اي هو ها ها يلا. هو والله وصلنا بعيد. يلا حلو حلو. اوه creeper، احس انه بيتفجر هذا ولا بيسوي شيء، ما ادري ليش. والله اني داري، والله اني داري، يا الله حسيت، كان عندي احساس. يا الله يا الله، ال creeper دائما يغبني، دائما يغدر فيني. طيب نطلع من هنا. يرحم امك امشي زين تكفى. طيب انا اوريك، ما في الا نطلع بالشقلوب، وهذه بعد نعديها بالشقلوب. ايش رايكم؟ احسن حل نتشقلب فوق الدجاجة. كذا نخلص المرحلة. okay okay، هذه لازم نتشقلب هنا عشان ما نطيح التراب. خله. okay والله اني داري ان ال creeper بيتفجر، كان عندي احساس، قلبي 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 يقول لي. شقلبه. okay okay يلا يلا، وصلنا عند ال creeper. لازم نشوف حل الحين. لا ما ابغى انط كذا انا. اوه yes خلصناها. لا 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 مش ممكن، مش ممكن. طيب exit to main menu. المهم هذه كانت حلقة الأسبوع، أو حلقة Happy Wheels. ما راح أقولها حلقة الأسبوع، راح يكون في حلقات إن شاء الله جاية، إن شاء الله ما راح تتأخر الحلقات. شكرا على المتابعة، شكرا اللي شاهد المقطع. إن شاء الله أنا عجبتكم الحلقة، راح أشوفكم في حلقات جديدة إن شاء الله جاية في الطريق. كل التوفيق للي شاف المقطع، يعني كل الجميع. نشوفكم على خير. كان معكم عادل او سي جيمر. Take care, keep smiling. السلام عليكم.